عليكم ازيكم غاليين في قناة ابو الغواوي. ده فيديو جديد واحنا بلعبة وودن فليب ستريك. اللعبة دي من الاخر كده هي عبارة عن محاكي اسلحة، يعني فيها كل الاسلحة اللي انت ممكن تتخيلها وممكن تستخدمها عادي، او ممكن تفكك السلاح وممكن تركبه تاني، ممكن تشوف هو بيشتغل ازاي واي حاجة اي حاجة. هو زي ما تشوف كده في مسدسات، في بنادق، وفي مدافع رشاش، وفي مناطق هجومية، وفي ام جي، وفي مضادات للدبابات يعني ار بي جي. واللعبة باللغة العربية، يعني احلى شيء، احلى حاجة بجد. يعني في مش هت... و يعني مفيش اي حاجة ممكن تتعب منها، حتى في دورة تعليمية عشان لو عاوز يعني تتعلم ازاي تلعب او ازاي تستخدم السلاح. وبس كده. ابدأ الفيديو، متنسوش اشتراك الغالي واشتراك الغالي وقص اشارات الغالي، ويلا بينا نبدأ بالفيديو. مبدئيا كده، المكان ده على اليمين كل دي أسلحة. أه... أنا هختار بنادق هجومية. لا بنادق هجومية اختار سلاح ايه؟ هختار اي كي عشان بحب الاي كي اوي. كده نختار شوف، ندخل دورة تعليمية كده، تعليم بفيديو. طبعا ده دخلنا على يوتيوب فسيبك منه، ندخل على التفكيك. يعني شكل ده هيعملني ازاي افككه. ماشي كده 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 اهو. ايوه ايه. اه اخرج ده كده، بخرج العصاية دي كده، بخرج دي كده. ايه مش عايز يطلع ده. كده. اه اه كده وكده. يا لهوي، ايه كل ده كده عشان افككه بس؟ طب لو عايز مقسم يعني تبقى انا اركبه، اعمل كده. اه كده نزل ده، ادخل ده كده، كده ادخل هنا كده، كده ادخل هنا كده. اهو يا عم تدخل. ادخل ده اول، بعد كده ادخل ده، بعد ده. بس كده. وفاكر مركبتهاش اصلا. ماشي. نسيبك من مواد دورة تعمير وتشوف باش نجيب وقت الترجمة، نجيب وضع حركة. ايه ده؟ في سكينة هنا ليه؟ اه عشان يتركب في المسدس، كأنه مسدس جاي من الحرب العالمية التانية كده، فاهمين؟ طب ايه، مش عايز يضرب ليه؟ كده مش عايز يضرب. اشيل السكينة دي او كده. اسف يا جماعة، عشان لو صدعته بس، عشان ده حصل فجأة، عشان أنا كمان اساسا انا كمان اتخضيت ودي وجعتني بجد. نجرب تاني. شكل تلات خلصت. تقفل ده كده. تقعد رجع تاني ادخله كده. اعمل كده تاني. فهمت. طب ايه الحاجات دي؟ في علامة وقت هنا، وفي علامة كأنه شعاع نووي. نجرب الوقت كده. ايه ده؟ بيقلل الوقت. حلو. عشان نجرب تاني. إيه البطء ده؟ ايه البطء ده؟ نعمله في النص احسن. اهو. لا باش. طب ايه النووي ده بقى؟ عشان نقدر نشوف. حلو. طب لو كده. اه فهمت. ده خير. رجع تاني كده، اعمل كده. فهمت. لا حلو. طب السكينة دي لو خطيتها فاكر هتتغير؟ مفيش اي حاجة عادي. طب حلو. حلو اوي السلاح ده. طب نجرب نخش على المسدسات كده. كان في مسدس كده بحبه، ايوه. بحب اوي المسدس ده. M1911 اسمه طويل اوي كده ايه. ده مش هو ده حرق على طول كده.
لا دخلت هنا. بحب اوي المسدس ده فردي بس بحبه اوي بجد. خلص. شيل عشان لما نوي ده. ادخل السجن. شيل كده. شيل بس. هترجع تاني. بس مشكلته فيها هتقولها بصغير بس مش مهم بس انا بطل اشوف ايه اللي هشوفه بس. شوف لما بضرب. شوف الطريقة تانية بترجع على طول كده. فهمت. حلو اوي. كنت عارف المعلومة دي خالص. طب نشوف مثلا نفككه او نقسمه او نركبه تاني. شيل ده. شيل ده. مش عايز يثبت. ايوه اختار كده. ايه ده. ايه. ايوه يعني افككه ازاي انا يعني مش فاهم. ايوه افككه ازاي ده. مش مهم نفككه. نخش على سلاح تاني. نخش على ار بي جي كده. بحب ار بي جي. ولد الحر. دوس. دوس. ايه. مش هشتغل ليه. دوس ايه. المفروض اعمل ايه. يا لهوي. ايه ده. ده خدها كده. لا سيبه هو. طب ايه ده. لونه اصفر ده. عشان شلت سكوب مش عايزين تسكوب احنا. دخل ده كده تاني. لا دخل كده. يا عم تدخل يا عم. ايوه. دوس تاني. اعمل كده ودوس كده. اعمل كده ودوس كده. امال ايه. مش هشتغل ليه ده. مؤاخذة يا جماعة مش فاهم ازاي ده بيشتغل. ايوه يعني اعمل ايه دلوقتي. يعني ايه. ركبته غلط يعني ولا ايه. طب ايه بجد. طب اعمل كده. ايه ده. ايوه. سيبك من السلاح ده برضه. شو عايز سلاح بسيط كده مفيش سلاح بسيط خالص. آه التومسون بحب اوي السلاح ده. ايوه اعمل كده. حلو. لسه في تاني. حلو اوي بجد. بحب اوي السلاح ده. ممكن فاكركم نعمله كده. فاكركم. شيل ده. شيل ده. شيل ده. ادي بس كده الجمال ده. طب نقسمه. يعني نركبه يعني. نعمل كده. نعمل كده. ايزي ايه ده. انت بتشوف وقت التجريبي ده. تفكيك. كده. اه ايه ده فدي الله يا عم عايز دهبي. ايوه كده. كده مجسم. خد ده هنا خد ده هنا. لا فدي ده تاني. خد ده كده. خد ده كده. ترخص. لا لا عيد. لا عيد. ده ايه القرف ده. تحكم ايه ده عم ايه تاني. عايز اجيب دهبي. ايوه كده. طب ايه فاكركم نقسمه يا لهوي. اعمل كده وكده اعمل كده.
كده وكده، ادخل كده كده، ادخل كده ودخل كده. ايزي جيم. ايه ده؟ تم فاتح انجاز. اه. تفكيك. اه. فين الانجازات ده؟ اه، ده فيه اتشيفمنت. اه ده هو تمام، دي كل دي كل دي اسلحة. هو كسبت اتشيفمنت اهو. كسبت اتشيفمنت اهو. وايه ده؟ معلومات. تبقى اللي عملوا اللعبة وكده، ودي اعدادات، ودي عشان نتواصل معاهم. اللعبة موجودة في صحيح نستوردكم، اللعبة موجودة من جوجل بلاي عادي. ساعتها هتبقى 120 او حاجة شبه كده، مش كبير يعني. ودي النتايج. حلو. كده خلصناها بسرعة. حلو قوي. بس كده كده وصلنا لنهاية الفيديو. لما الفيديو يكون عجبكم، لعبة حلوة أوي بجد. وفيها لو واحد بيحب المسدسات يعني، أو بيلعب بابجي كده وبيحب أنواع الأسلحة، نزل اللعبة دي أو نزل المحاكي ده حلو أوي بجد. وبس كده كده وصلنا لنهاية الفيديو. لما الفيديو يكون عجبكم، متنسوش لايك الغالي واشتراك الغالي وكاس الشات الغالي. ازيكم الغاليين، ومع السلامة، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.